السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. اليوم بغيت نحضر معكم كيكة ديال بنان وقهوة كتجي غزاله. المهم كنحتاجو واحد جوج بنانات متوسطين وثلاثة الخمارات حمرين، جوج حمرين وحده فاني، وثلاثة البيضات، كاس ديال السكر السنيده، وكاس ديال الزيت، واحد دانون ديال فاني، ومعلقة كبيرة ديال قهوة سريعة الذوبان، وجوج ديال الكاكاو. بغيتو ديروا الكاكاو، ما بغيتوش ما ديروه، ديروا غير القهوة. المهم اللي موفر عندكم وصافي. المهم هاد الكيكه كتجي زوينة بالبنان والقهوة. المهم تبعوا الطريقة. دابا البنات درت هنايا قطعت البنان وغادي نزيد سميتها قهوة سريعة الذوبان، وغندير البيض، عاد نطرب كلشي. صافي درت البيض ودرت بودرة كاكاو. دابا غندير ال sachet ديال الباني وغنطحن كلشي. غنطحن كلشي دابا غادي ندير سكر سنيده. طحنت دابا البنان طحنته مع كاكاو مع قهوة سريعة. غندير كاس سنيده الزيت عفوا. صافي دابا ندير دانون فاني، دابا البنات غندير الدقيق على حسب الخليط، ديما الدقيق على حسب الخليط، ندير شوية بشوية. المهم تمن واحد جوج كيسان عنبة. نبدا نخلط بالطراب اليدوي، ندير الدقيق شوية بشوية تنشوف، عاد نزيد الخميره. نزيد مازال الدقيق، صافي دابا غندير غير الخميره. صافي نبارك الدقيق جوج خميرات. صافي غادي نخويها في الماء، هاد المول اللي دهنت بالزبده. وصافي غندخلها الفران تطيب ونوري لكم الشكل النهائي. المهم هاد الكيكه راه كتجي زوينة، هاد كتكون لذيذة بالبنان، واحد النكهة زوينة تبارك الله، جربوها. هي البنات صافي خرجتها من الفران باقي سخونة، نخليها حتى تبرد عاد نحيدها من المول. وغادي نزينها ان شاء الله. واحد الريحة البنات، ريحه البنان جات زوينة غزاله. صافي غادي دابا بردات، غادي نديرها في هاد الطبسيل. صافي دابا غندير لها شكلاط ودانيت. صافي غادي دابا بردات، غادي نديرها في هاد الطبسيل. صافي دابا غندير لها شكلاط ودانيت. دابا غنزينها بالشوكولاط، غندوبها ودانيت. وصافي غادي نوري لكم الطريقة ان شاء الله والشكل النهائي. صافي ذوبت الشوكولاط، دابا غنزيد الدانيت. ايوا نزيد الثاني جوج صغار، الا درتو الحجم الكبير ديروا غير واحد. شد العكس واش يتحل. ايوا صافي دابا غادي نخوي فوق كيكة. المهم هاد الكيكه كتجي رائعة وبالنكهه القهوة والبنان، كيعطيه واحد المذاق غزال تبارك الله. المهم غير جربوها راه غتعجبكم وسهلة في التحضير. الا بغيتو غديروها غير بالموز صافي، بالبنان، ما غديروا لا دانون لا حتى حاجة، ديروا غير بنان. وغندخلوها للثلاجه حتى تبرد ان شاء الله. غنقطعها صافي. درت لها الشكلاط، دابا غندير لها شوية اللوز effilé. نتوما اللي بغيتو تزينوها باش ما بغيتو، اللوز effilé والكوك، المهم اللي موفره عندكم، ولا تخليوها كاع حتى تخليوها. صافي غندير لها بحال هاد الطريقة، صهدتو شوية فوق في المقله ونرشو هكايا شوية. دابا غندخلها للثلاجه تتبرد شوية عاد نقطعها. هذا هو الشكل ديالها النهائي، نتمنى تعجبكم. هذا هو الشكل النهائي، نوريكم كتفشفش رطبه. الشكل ديالها البنات زوينة، نتمنى تعجبكم. فيها المذاق ديال القهوة وكهاد البنان، نتمنى تعجبكم وتجربوها. شتي البنات كي دايرة غزاله، خليوها حتى تبرد مزيان. نتمنى تعجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تنساوناش بال like والاشتراك، partage، ديما يوصلكم الجديد. شكرا والى اللقاء.